سر الموقف الباكستاني من عاصفة الحزم. لإيران في باكستان 300 معهد علمي، 700 طالب في كل معهد يؤهلون للالتحاق في مختلف التخصصات الجامعية لخدمة المشروع الصفوي. 12 مركزا ثقافيا إيرانيا لخدمة المشروع الصفوي في كبرى المدن الباكستانية. من عام 2002 إلى 2013 من الميلاد أنشأت إيران 54 جامعة مذهبية طائفية في باكستان، 4 قنوات شيعية طائفية، و74 قناة إخبارية إيرانية أو موالية لها باللغة الأردية، عند حليف يعد 6 أكبر دول العالم سكانا، وجيشه 7 أكبر جيوش العالم، ويتحدث بلغته أكثر من 1,000,000,000 إنسان. بضعة أحزاب سياسية تخدم سياسات إيران في باكستان: مختار فورس، وحزب الله الباكستاني، وسباه محمد، وعدد من الميليشيات الطائفية تخدم المشروع الصفوي الإيراني في باكستان. أضخم مشروع سعودي في العاصمة الباكستانية الجامعة الإسلامية العالمية تكاد تسقط في أيدي صفوية إيران. تمنح إيران جنسيتها لآلاف الباكستانيين كل عام خدمة لمشروعها الصفوي. سنويا يتخرج 10,000 طالب باكستاني في الجامعات الإيرانية في مختلف التخصصات. مئات المراكز التعليمية الإيرانية في المدن والقرى الباكستانية. يكتب مئات الكتاب والمفكرين والسياسيين في المجلات والصحف الباكستانية، ويظهرون على شاشات الإعلام تطبيلا للسياسات الطائفية الإيرانية. جميع مواقع الدعاة والعلماء الإيرانيين الشيعة مترجمة إلى اللغة الأردية. عشرات الإذاعات والمواقع الأردية تخاطب الشعب الباكستاني من إيران. جامعة المصطفى العالمية، جامعة الولاية، جامعة أهل البيت، وعشرات المراكز وجامعات طائفية أخرى تعمل جهارا نهارا لصالح المشروع الصفوي الإيراني في باكستان. 7 جامعات طائفية إيرانية في العاصمة الباكستانية وحدها. من رمى باكستان في الخندق الإيراني؟ ईमान की किरण, हिदायत की शमा, रिसाल उर्दू।